مصادقة على اتفاقيات شراكة تتعلق بإنجاز ودراسة إعداد مخطط التنقلات الحضرية المستدامة على مستوى هذا. كنت قلتها قبيلة في الدورة، باش يمكن لنا نستافدوا بعد هاد la flotte اللي غادي تنتقل، اذا كان effectivement كاين تقريبا 3500 حافلة على حساب ما قال السيد وزير الداخلية في البرلمان، اللي غادي تعطى لجميع المدن المغربيه. ولكن بعدا كاين واحد الشرط اساسي باش يتعطى، خص تكون هاد le plan de déplacement urbain. هاد le plan de déplacement urbain هي اللي حنا دابا بصدد اننا نديروه مع الجماعات الاخرى ديال الاقليم. دابا كاين ستة الجماعات الاقليمية اللي داروا، وحنا دخلنا فيه كمجلس اقليمي، vu que زعما ما كانش غير جماعة وحده، حتى حنا بغينا نكونوا شريك واننا ندعموا هذا القطاع ونحاولوا ندفعوا به قدام. كما قلت قبيلة انا في الدوره، النقل الحضري en général، le transport urbain، c'est un secteur déficitaire في المغرب كامل. راه دايروا ديالها السيد وزير الداخليه، راه في الدار البيضاء راه مليون ديال الدرهم ديال la subvention اللي كتعطى في النهار، مليون درهم في النهار، بالاضافة الى داك الشيء. Donc déjà le secteur il est déficitaire. D'ailleurs كاين بعض المدن في فرنسا ولاو دايرين le transport urbain gratuit. حقاش علاش؟ لان اكتشفوا بانه ما غاديش يدخلوا عاد في داك الشيء ديال la gestion، دخول هذا، les contrôleurs، هذا ما خلصش هذا. قالوا اودي غادي نديروه والدولة كت subventionner 100%. اذا ان شاء الله بركات غادي ياخذ الحصة ديالو، لان déjà عنده نموذج ديال التسيير. لان دابا كما قال السيد وزير الداخلية، الا سمعتي في المداخلة ديالو، قال لك ما كاينينش les sociétés de gestion ديال le transport urbain interurbain. Donc الحمد لله بعدا حنايا كان عندنا واحد النموذج اللي هو شركة التنمية المحلية حركية بركان، لانه بعدا راه عندنا un système، عندنا le système اللي راه الحمد لله خدام. كاين فيه بعض الاكراهات، كاين فيه بعض، ولكن الحمد لله ان الجودة ديال الحافلات كما بغا يكون الحال، je pense نتوما راكم كتجيو وجده وكتشوفوا الجوده، je pense راه ت améliorات، تحسنات احسن فاحسن. باقي عندنا بزاف الحوايج اللي خصهم يتزادوا، ولكن الحمد لله الجودة تحسنات.